بدك قصير بان الأروان هذا سيزان لازم ما بتشوف ظهرك بالساعة الله مكذبك ما بتشوف لما نور فشارك نور مكيف آمين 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 ليه ليه رجال خبر لا كان ما فيش ولا توبه خوش علينا هذا بالكل بابا خير والله بريشاني ختم فينا بالكل هذا كان يبقى قاموا شكل ما كان يمسك ما قاموا ما خناري ولا ما قاموا بالكل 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 مبارك لك ما قام مبارك بالكل بس خانة لك السايت بس ترى موبايل لك دار ندري الله يميني वीडियो मार लगाओ सही जगह ايه شو الباقي مكة هديفها مكة بس Assalamualaikum. Ghir mubarak shah. Gota bega number dusra bare buru. Shahadi qanar Please das full group. Please big shot shake. Full marid عدل تبودي صحيح ده سيد طب يا دراسه ميلاو كده ميلاو شتاسي ميلاو السلام عليكم دي خلاص ولا معروفه